مع نوح تباصية حسين مدقيزية طاحوا عليا خوتي في الزنقة كل يوم حلقة ما تزعفوش عليا. في البومبة قاصية جيجلي مناصية حي عليا الهضرة كاشية كل شي بالنية على ظهر الغاشية. الجيش لي حكمه كل يوم ضحية في كل ولاية طيحة في المارشية كل يوم حكاية فاشي ومعايا ما تزعفوش عليا. حكمه الجيش لي حكمه. وريدي دق الريدي دق الريدي دق الريدي دق الريدي دق الريدي دق. عليكم. ها؟ شنو دير؟ راني bricoler نخدم هكا les trottoirs اللي فيهم هادو هاهم. لا لا ما تخدمنيش يا عمي، هز حوايجك ولا خليني راح نجيب السيمه باش تعاود تكمل لي الاخر. 500,000 انا نريقل بها نخدم عند روحي انا. ما نخدمش يا عمي، هز حوايجك وخليني. لا لا كمل لي 200,000 نروح نجيب السيمه باش كي نكمل الخدمة تكمل لي 500,000 تاعي. هيا هيا وراهم دراهم. روح يا عمي صباح ربي، روح روح روح. bricoler برك هنايا. bricoler هنا ولا عمي، bricoler هنا. هي راح ندير هادو هاهم نعاود نجيب السيمه يعطيني 200,000 وكي يكمل ال bricoler يكمل لي 500,000 تاعي. هو يعطيك 200,000؟ قال لك اروح اخدم. ها؟ قال لك هاني نخدم انا هكا. صلي على محمد عمي وش بيك؟ عليه الصلاة والسلام. مالك كيفاه جيت تخدم هذه اللي هنا؟ هي normal اصاحبي، bon انت هذيك la poubelle عاود حطها ليها كي يجي الكامي عاود رفدها. خدامين عندك؟ ها؟ خدامين عندك الناس. يا ولدي نخدم اصاحبي نخدم خير ما نروح نسرف. bricoler هام هادو هام. صلي على محمد عليه الصلاة والسلام. قال لك هو روح اخدم. ما قاليش بصح راني نخدم هكا ونخلص عليهم، شحال واحد نخدم له هكا، وانت واش دخلك؟ واش دخلك انت؟ ها؟ ماشي واش دخلك؟ انت واش تكون انت؟ انت واش تكون مثلا؟ خدام هنا انا. اي خدام هنا روح ما راكش لابس la tenue، وين راهي la tenue تاعك؟ ولا اللي روح جيب لي 200,000 وارواح. روح ربي يعاونك. ها؟ روح ربي يعاونك. اش خطبها؟ يروح ربي يعاونك. علاه انتم اللي يخدم بالحله ما تحبوش ولا كيفاه؟ يروح ربي يعاونك. يهبط يدك مني خويا. قال لك اروح اخدم حتى تجي تخدم هنا. اي normal اخويا، انا نخدم هكا نشوف منين نلقى التروطوار عيان. انا نعرف maçon يقعد يجي يخدم يعني طول في التليفون قال. اي انا ما نخدمش الخدمة هذيك دوكا تبدلت العقلية وليت انا نخدم ونخدم. روح هبط يدك اخويا جيب لي 200,000. اعطيني 200,000 نروح نكمل السيمه نجيب الماء خويا. واش رايك نعطيك 200 دمغه للراس؟ كيفاه؟ 200 دمغه للراس تناسبك؟ لا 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 ما نوليوش العنف. علاه نوليو العنف؟ واش هي؟ علاه مولا وليدات كسر له هذه. ها واش ندير لك؟ كسر لك نواظرك. علاه اخويا؟ كسر لك نيفك، ريب لك سنيك. عيب ما نوليوش حنا في الحاجات تاعنا. واش رايك انت؟ نعطيك 200 دمغه تناسبك؟ اعطيني 200,000 اخويا خليني نكمل. لا لا 200 دمغه خير. هبط يدك مني. لا لا ما تمشش فيا اخويا. لا لا واش هو؟ تخدم عندك؟ انت عيط له. ما عيطلوش. انت الناس تخدم عندك. واش دخلك انت؟ واش دخلك؟ كيفاه يهدر عاد تضربه ثاني. شوف بيك هذا؟ ياك هذا كيقول يخدم هنا وانت واش تخدم؟ يا ولدي كيفاه انت السيد انت مالك مريض. روح ربي يسهل عليك. واش بيك؟ روح ربي يسهل عليك قلت لك. حقار. روح قلت لك. روح هدر معاه هذا. قلنا لك روح اخدم. اعطيني 200,000. لا لا نعطيك 200,000. بال bricoler. يا روح قيلنا هز حوايجك وروح قيلنا. روح. قلنا لك روح اخدم حنا. خليني نخدم انا هكا. حنا قلنا لك روح اخدم. قلت لي روح قيلنا روح روح هز حوايجك روح قيلنا. ما خدمش ولا كيفاه؟ خدم عمي طيب تقول لي اخدم. ماشي زبله قلت زبله. واش هي هذه؟ الزبله يهزها الكامي وهذه هاي ال bricoler نكملها. عيط له الكامي وراه. تفهم بالعقل ولا ما تفهمش؟ هز حوايجك وروح قيلني. هز حوايجك روح قيلني. بصح علاش قلقت اخويا؟ يا روح قيلني، هز حوايجك روح ما قيلني. تعطينيش 200. يا روح قيلني يا 200، رانا نطيشوا في الدراهم احنا ولا واش؟ هز حوايجك روح قيلني. راني نخدم بالحلال اخويا. يا ما قلتلكش روح خدمني، قلت لك روح خدمني. بصح راني نخدم هكا. يا قلت لك روح خدمني، منين تفهم انت؟ واش تحوز دوكا صباح ربي؟ واش تحوز؟ نخدم الرزق الحلال. ايه انا ما نخدمش يا صاحبي، روح قيلني. وكيفاش انا بديت فيها تخليها؟ شنو بديت فيها؟ كسرت لي يا جوره، قلت لك انا كسرها. نعاود ندير لها السيمه برك. يا قيلنا عمي، روح قيلنا صباح ربي، روح روح. ما عيط لك. هروح نهضروا خويا الله يسترك. مش فارغ شغلنا صاحبي، روح قيلني خليني نخدم، روح قيلني. هروح نهضروا. يا ما نجيش، روح قيلني. هروح هضر. يا روح قيلني. هروح. قيلني. لا لا. امشي. هروح نهضروا. هذا يضربوه الناس، هذا يضربوه الناس. يفهم. يحشم على عرضك. ما تعطيونيش 200,000. ها؟ مش تحوس صباح ربي، مش تحوس. هروح نهضروا هضره. يا ما تهضرش معايا، روح قيلني. والله غتسامحني. غير انا. ها صبر نهضروا هضره برك، هضره اخيرة. انا اللي غلط، والله غير انا اللي غلط. اجبدوا. شوف هاي الطوموبيل هذيك تشوف فيها وعندك كاميرا ليك وسامحنا الحاج. اسمع اسمع، واش من ولاية رانا احنا؟ بسكرة. الله يبارك، ناس من بسكرة طيبين اخويا. دوك الناس راهي تفطر وتشوف فيك في رمضان، واش تقول لهم؟ قول لهم صحة فطوركم وصحة رمضانكم، ما تزعبوش عليا. ها هي الكاميرا، قول لهم صحة فطوركم وصحة رمضانكم، ما تزعبوش عليا. دير له وحده هك. مع نوحة باصية حسين مدقيزية طاحوا عليا خوتي في الزنقة، كل يوم حلقة ما تزعفوش عليا. في البومبة قاصية جيجلي مناصية حي عليا، الهضرة كاشية كل شي بالنية على ظهر الغاشية. الجيش لي حكمه كل يوم ضحية في كل ولاية، طيحة في المارشية كل يوم حكاية فاشي ومعايا ما تزعفوش عليا. حكمه الجيش لي حكمه.